السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين. النهارده مهرجان الحواوشي الاسكندراني. عملناه باللحمه اللي كنا شايلينها في فيديو التفريزات، وعملناه بالبسطرمه، وعملناه باللانشون. جميل جميل جميل، شايفين الجمال؟ ما شاء الله عليه. السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، كل سنه وانتم طيبين. النهارده هنعمل ايه؟ هنعمل حواوشي فاكرينه اللي كنا عاملينه في التفريزات. معايا بقى هنا كيلو دقيق هنعمله بال حواوشي اسكندراني. ومعايا رشه ملح اهي، رشه ملح، بسم الله الرحمن الرحيم، ومعلقتين سكر، معلقتين سكر. معايا هنا نص معلقه بيكنج باودر، بتاع ده خميره. والكيس ده كان فيه حبه كده هحطهم عشان هيقعوا، بصوا حبه بسيطه. وهعجن باللبن، معايا لبن دافي، بسم الله الرحمن الرحيم. معايا كوباية تانية لبن، هنزل ايه يعني حبة حبة كده معجن. خلاص بقى ايه، المعلقة مش هتنفع، نعجن بايديا. العجينة اهي معايا لسه بتلزق، احط لها معلقتين سمنة كده، دي سمنة بلدي، بسم الله الرحمن الرحيم. زبدة عندك، سمنة، طبعا كل الحاجات دي بحطها عشان انا عايزة عجينة طعمها حلو، مش بعمل عيش مية ودقيق وملح، لا. نشرب بقى العجينة لحد ما العجينة تشرب السمنة دي كلها، وهسخن الفرن 5 دقايق واطفي واحطها عشان تخمر. الدنيا باردة النهاردة. ادي العجينة اهي، بعد ما عجنتها كويس قوي بالسمنة، يعني واخدة عجين في ايدي ربع ساعة الاول وبالسمنة. هغطيها بقى كده، افتح الكيس ده اغطيها، مولع الفرن، هطفيه واحطها بقى، واحط عليها فوطة كمان. معايا بقى بصلتين وفلفلتين، هضربهم بقى في الكبة دي، بس ايه هضربهم ضرب متقطع، مش عايزاهم يجيبوا ايه ميتهم. اللحمه اهو اللي انا كنت شلتها، اللي انا عملتها معاكم في التفريزات دي، عباره عن ايه بقى هقول لكم، او هنزل لكم حته مقطع من الفيديو اللي فات. دي بصل، يعني كان بصل كتير على كيلو لحمه، وقطعته كبير، وحطيت عليه ملح بابريكا وفلفل اسود كتير، وحطيت عليه، سبته بميته ودعكته قوي، وبعدين حطيت عليه برغل، نص كيلو برغل، ودعكتهم جامد قوي، وحطيت عليهم كوبايه ميه، وسبتهم لما تشربوا خالص، وقسمتهم 4 اجزاء. ده الجزء ده بتاع الحواوشي.
حطيت عليه باكو حواوشي. انا معايا اهو اللحمه، هحط بقى عليها اللي انا فرمته دلوقتي. هدعكهم كويس قوي. احط ايه دول، ما كانش عليه دهن، يعني بجيب اللحمه بفرمها، يعني بقطعها مخصوص وافرمها. فانا هعمل ايه، اجيب معلقه بقى من السمنه اللي انا كنت عاملاها بالدهن، فاكرينها؟ اهي، تديها طعم بقى وتديها ايه، اخر حلاوه، تخلي ريحه الحواوشي ايه، تجيب اخر الشارع. هدعكم. حطيت فلفل وحطيت حبه ملح صغيرين، وحطيت معلقتين دقيق عشان لو في لسه سوائل في عجينه الحواوشي، الدقيق ده يشرب السوائل وما يدلليش الايه، الرغيف. العجينه هي خمرت، نزلت منها الخمر اهو وعملتها رول. باخد منها انا كده، اعمل العجينه كده ايه، قد البرتقانه اهو. حاطه حبه دقيق تحتي على الصينيه دلوقتي بتاع كده. ايه رايك في الحركه دي؟ انا ريحته حوالي ربع ساعه، تلت ساعه كده. خدت واحده وهاخد بسم الله الرحمن الرحيم كوره من هنا كده. حطيت حبه جبنه وهلم بقى العجينه كده، نلمها كده اهو، كده اهو. الرغيف ده كبير، بس نلمها كده وهركنها هنا. نجيب رغيف تاني افرده كده، مش عايزه نشابه ولا حاجه، انا بفرده بايدي كده. ناخد كرة العجين الحواوشي وحبة جبنة. الجبنة دي مطلعاها من الفريزر، عشان كده عاملة كده. وامسك العجينة لمه كده ده اهو، كله في ايدي كده ده اهو، كده اهو. اقفل خالص على الايه، على الحشوة ده اهو، وراح قلبه كده ماشي. دي فيها زيت بقى وافردها بقى كده وهي في الصاج. مش هيكفي الا ايه، 3 كبار.
عندك بقى سمسم حطي، حبة البركة حطي، اي حاجة حطي. دول بقى هنحطهم ونكمل الباقي ونوريهم لكم. بصوا الحواوشي طلع. الحواوشي ده عملناه بالبسطرمة، الصغير ده فيه باللانشو، طبعا ده باللحمة اللي انا عملته معاكم. افتح لكم واحد كده. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا الجمال، بصوا جمال الحواوشي، بصوا الحواوشي جمله.